بسم الله الرحمن الرحيم. هاي شاشة نوع شونيك. الصورة مالتها بهاي الوضعية نسميها نيجاتيف. طريقة إصلاحها عملية بسيطة. ندخل على الإعدادات الداخلية، نضغط منيو، نضغط من الريموت 1 1 4 7. نشوف راح تظهر لنا هذه الاعدادات. نذهب الى اعداد بانل كونفيج، نضغط سهم يمين، راح تطلع لنا خيارات بالشريط الاول LVDS ماب، فنبدي نغير بهاي الارقام. هسه غيرنا من 2 الى 1. نشوف صارت الصورة طبيعية. هاي طريقة اصلاح الصورة النيجاتيف بالشونيك واغلب انواع الشاشات. نخرج اكزيت ونلاحظ بانه العطل صلح. وشكرا.